j'espère que vous allez bien كي دايرين اش كتعاودوا. Alors اليوم البنات غادي نديرو un tuto make-up. Je sais toujours pas ce que je vais faire mais bon on va le faire au fur et à mesure. Donc اول حاجه البنات وليت كنستعمل هاد الوايبس ديال سانتي خطيرين البنات. هاد الوايبس ما يفوتوكمش ils sont magnifiques. هادو اللي خديت انايا بلا لوي فيرا و بلا لوي فيرا دونك il nettoie et il hydrate. Ils sont incroyables. عشان طبير وكيخليو لكم الوجه so soft and so smooth. دونك اول حاجه نديروها هي نمسحو كمره ناري عاشر طبيل لواحد الدرجه ما تصوروهاش ما كي عجيب خطير بزاف. ولا بو كتوقع ابري سوبر هيدراتي حتى دونك كيما قلت لكم حتى الوجه لي فرمات ها هو حيدوه كنديرو الوجه لي فرمات تحيد. شوفوا لا ديفيرونس. دونك جو كونتينيو. عرفتوا راه الطبيل لواحد الدرجه ما يمكنش تصوروه وتخليو لكم لابو سوبر دوس. دونك انا فاش كنمسح الوجه كامل وكندوز ايغالمون على العنق ديالي. فوالا ولوتينات. Après البنات je vais prendre un coton. عرفتوني عزيز عليا هاد لو كوطون الكبير غندير فيه شويه ديال بيكسي لو فيتامين سي تونيك غنكبو فيه وغادي نمسح به لو فيزاج. دونك فوالا مسحت الوجه كامل ايغالمون كيما قلت لكم العنق لا بوش. مي شوفوا كومن la lingette elle a tout retiré. Elle a tout retiré. Second step البنات غادي ناخد المويسترايزر. غادي ناخد لا روش بوزي افاك لا مات. هذا c'est un hydratant mais en même temps t'es contrôlé لك سيبام في الوجه. والله البنات بلا كذوب جو رسون واحد الرطوبيه في الوجه انكرويابل بزاف. الوغ دابا غادي ندوزو للحجبان. دونك je vais prendre le Ka-Brow ديال Benefit et je vais prendre également MAC Dark Brunette. Je sais pas si vous allez arriver à voir. Bon, c'est MAC Dark Brunette ou le Ka-Brow ديال Benefit numéro 5. Ka-Brow ديال Benefit numéro 5 je vais l'appliquer في القدام ديال الحاجب alors que الماك غنديرو في الخيط الحاجب ديالي. تادا. alors فوالا كيما كتشوفوا درت البينيفيت هنا في القدام وفي لاكو j'ai utilisé le MAC Dark Brunette. donc هنا في القدام tout ce que j'ai fait c'est que je mimique زغيبات et en même temps تندمج مع الخرد الحاجب باش ما يبقاش باين الحد فين باين. فوالا دونك دابا غادي ندوزو بيان سور التنقيه ديال الحاجب ديالنا. الوغ فوالا دونك نقيت لتحت ديال الحجباني مزيان ودرت اون ميم طون لونتي سيرن او طون كو برايمر هانتوما كتشوفوا معايا.
مي واحد الحاجه مهمه اللي وليت ما كنستغناش عليها في الميك اب ديالها، جو بونس صداع عليكم باش نسد. فوالا دونك واحد الحاجه مهمه اللي كنديرها دابا في حجباني ما بقيتش كنستغنى عليها، هي كناخذ هاد تريدون. سي ان فيت فتر وثلاثه الريوس تيعطيك بحال الشكل ديال الزغيبات. دونك وليت حتى كنقاد حجباني عاد كنجي نعمر سورتو لقدام باش يبان بحال عندي زغيبات ناتشوريل. دونك ما تقلقوش البنات، جي ديسيدي دو فير واحد المكياج اللي عجبني بزاف. دونك جو في ليسيي افيك فو. صدق هو هذاك البنات، ما صدقش هو هذاك. دونك اول حاجه غادي ناخذ البنات هاد لي باليت روكسي، ما يفوتوكمش البنات، سي سوبر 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 مانيفيك ودايرين 80 درهم في لا بروموسيون او ليو دو 110 درهم. ما يفوتوكمش دابا تشوفوا لا بيغمونطاسيون ديالهم كي دايره. الوغ ما لقيتش لا كولور لي بغيت هنايا، غنمشي مودرن رينيسانس كالديتها. شوفوا فرده كامله. Donc je vais essayer de prendre warm taupe، هاد لا كولور warm taupe، ونخلطها مع بوينو فريسكو. warm taupe و بوينو. دونك كيما قلت لكم خديت بوين فريسكو و warm taupe، غناخدهم بان باسو فلافي، غنخلطهم مزيان ونديرهم هما في لو كرو دو لوي. هنا زدت انتيك برونز. هاد البانسو غادي غير نحط بيه لي كولور، بي باقي غادي ندمجهم. دونك الوغ ابخي البنات دابا من بعد ما درت هاد لا كولور دو ترانزيسيون غادي ناخد ودمجتها مزيان، غادي ناخد شويه من لانفايبل باسكو تسالى لي البروكونسيل. دونك خديت شويه من لانفايبل وغادي ندير بيج كات كريس. غادي ندير كات كريس. هانتوما كديروا هكا كتشوفوا الفوق، هي الدراسه. فوالا وكتبعوا داكشي اللي تدراسه. غير هو عرفتو فيه واحد النعاس خطير جدا. دونك دابا غادي ناخد هاد لا باليت اللي قلت لكم سي لا روكسي راسس رايد او داي باليت. هادي الي مانيفيك البنات، نتوما غادي تشوفوا دو توت فاصون معايا لا بيغمونطاسيون ديالها. دونك اول كولور غادي ناخد هو هاد الموف. غنديرو في الاخر ديال العين بحال هكا، وندوزو مزيان اونوبليك وندوزو، نحاول نطلعو الفوق. بون مع الضو جو سي با واش كيبان لكم داكشي مزيان، مي بون اون كونتينيو. غادي ناخد ابري لو روز كي جوست ا كوتي بلو ميم بانسو
ونحطو حداه. فوالا. من بعد غناخد هاد لا كولور اورانج et si كيبان. alors la dernière étape في les couleurs البنات je vais prendre le jaune هذا و توا نحطو حداهم. غير نحاول ندخل كولور في كولور باش ما تبقاش كتبان لا ديماركاسيون. فوالا بدي ساليتها. بنات اخر مرحله في لي كولور ديال الفوق تاع العين غادي ناخذ لو بلون ونحطو لقدام. غناخذ ان بانسو بلا كبير ونقي هاد لا بارتي. ولا مشى لكم شي لون بحال دابا دخل لكم لا كولور في كولور غنعاودو ناجوتيو لا كولور تو سامبلومون. الوغ نار وحق الله البنات الا كنطيح بالنعاس عيني كيتسدو. بغيف داكشي علاش مره كنطلع عليكم. دابا ابخي ما كملنا لو ريزولطا ديالنا غنعاود ناخذ اون لانجيت من سانتيف اون ماشي دو خلي راكم غالي شتو هادو و غنقي بها لي بارتي اللي عندي فيها اللي طاح ليا فيها الفارا بوبيير اللي عندي فيها فول اوت. دونك هنا وكنقاد معايا لو تري. فوالا pareil de l'autre côté. عندي شويه هنا. Sur البنات à chaque fois il faut se laver les mains avant de se toucher le visage et les désinfecter bien sûr. دابا غادي ناخذ فرسالي سكين تون بلور. j'aime bien parce que كيسد ليا لي بور راه وصل النص تيسد لي بور. دونك غندير هنا غندير في لا بارتي اللي عندي فيهم لي بور. كنزل شويه العنف باسكو لي هيدراتون en même temps. غناخذ بيان سور ما لو برودوي يدخل في لو فيزاج. غناخذ دو بروفيشنال و غندير نقطه هنا نقطه هنا هنا هنا
Voilà. Et pareil كنخدمو بيديا باش ندخلو في لي بور وما يبقاوش يبانو. عرفتو il lisse la peau. Je sais qu'il fait le silicone et silicone هو le produit qui lisse la peau mais en même temps qui يسد les pores. C'est ce que j'adore. زاد شوية mais bon c'est pas grave. Voilà donc un visage sans faute. Par contre غادي ناخذ غادي تقولوا لي راكي مسطيه لا بودر ما كتستعملش avant le fond de teint. Je vais vous dire que je vais prendre juste un voile. المهم un voile. المهم لا بودر ديال شانيل مشات خديت RCMA. غادي ناخذ ان بانسو كبير وفلافي بحال هذا غنصوص ليكسيدون وغنحاول نثبت شويه. شفتو غير هاد شويه وغنحاول نثبت bien sûr notre anti-cerne et ça marche du tonnerre. كيبقى لك l'anti-cerne toute la journée type. Donc voilà le résultat ديال le fond de teint. Il est magnifique. Donc نشرح لكم c'est des fonds de teint et la texture ديالهم liquide. Ils sont liquides mais la couvrance ديالهم زوينه. الا درتي غير شويه منهم كتكون اون كوفرونس بحال لابو ديالتك عاديه. بغيتي اون كوفرونس كتر بغيتي تطلعي لا كوفرونس كتزيدي منهم. هانتوما انا غادي نزيد منهم باش نوريكم لا كوفرونس العاليه ديالتهم. دونك ان فيت سي اون كوفرونس اللي هي مودولابل وكيخليو لابو تنفس سورتو مع هذا الصهد هذا اللي كاين. اي سون جوست مانيفيك. فاش كتحطي يديك ما كيتلصقوش ليك فيه. اي سون توب. دونك عندك دي اورديناري كيما قلنا و ميك اب فور ايفر. لا باردون و شكون ديور فور ايفر سكين. دونك انا غادي نزيد هاد. دونك فوالا لو ريزولتا. شوفوا دابا ولات لا كوفرونس شفتو بقاو كيبانو لا les pores là les imperfections. Ils sont magnifiques. دابا نديرو لونتيسيرن اللي تا هو انت هو علق ها هو كنت غنجيبها في راسي. voici l'anti-cerne infaillible more than a concealer. il est magnifique. كاينش ما نقول لكم عليه. دونك vu que ما درتش اون كوفرونس تري هوت بحال شكل ديال ميك اب ريفولوشن ولا بحال شكل ديال ما قلت لكم vu que ما درتش اون كوفرونس اللي هي عاليه بحال لي فون دو تان ديال هدى بيوتي ولا ات كوزماتكس ولا ميك اب ريفولوشن ولا هذا. درت غير شويه ديال لونتي سيرم دونك جوست بور كاشي لي سيرم et c'est tout. Donc البنات اللي بغاو لي صيفطوا لي ميساج ها هما لي فون دو تان سكرينيوهم عافاكم. هذا ميك اب ديور فوريفر و لو فون دو تان ديال دي اورديناري. انا خلطتهم نتوما تقدروا تستعملوا غير واحد فيهم. دابا غندوزو كونتور. where are you are here. اوكي بقات ليا 20% تحت لك ديال هاشاش. now it's contour time. خديت لا باليت ديال ميك اب فور ايفر غناخدو مفيهاش ميغوار. دونك من الجنب ديال الودن حنا هابطين غير حتى لهنا هنا
جبهة، تحرير الجبهة. عاوتاني من الأذن حتى لهنا. شوفوا غير بانسو واحد درت به تقريبا كلشي. ابخي غنجي لو ني، فوالا. واخر مرحله لا ماشي الاخر، باقي العنق. يا I look funny so غندير également هنا هنا. عندي مشكل مع هادي الحين. فوالا. و نقصو من تشين ديالنا، تشين looks awkward. تشين فوالا. بعد ما ولينا بحال هكا غناخدو ايبونج وهنا نبداو ندمجو الفوق بحال المرايه. شتو دغيا كيتدمج فاش تيكون عندكم ان برودوي زوين. كيما قلت لكم فاش تيكون عندكم البرودكت زوين غير كدمجوه كيدخل في لابو بالزبط. الا كان عندكم برودكت خايب كتبقاو اشاك فوا كدمجو كيولي لكم داكشي بحال الطراب. Should add a little foundation, just a little. Don't fall. Voilà. Here we go. Then جبهة قتلانة. Now comes the powder. La poudre. Donc غناخد هاد لا بودر ديال شانيل سميتها poudre libre universelle. Je sais pas si vous voyez, mais je crois que oui. غندير لها هكا باش ما تشتتش عليا. فوالا. غناخدو البانسو ونبداو نديرو واحد شويه بيكين هنا، كنطلعوه جهه النيف باش يبان النيف ضعيف. هنا هاد لابارتي هنا again تنديرو ايغالمون هنايا من تحت البلاصه اللي درنا فيها كونتورين هكا هكا هكا. وغادي تاخدو ايطونج البنات، تاخدو بها شويه ديال لابودر وهي فازقه و ديروها في الجناب ديال النيف باش يبان رقيق. فوالا. Yo ladies, I went cray on a powder. طيب شويه مع هاد لابودر بون درت شويه ديال البيكين، طيحت على حوايجي كالعاده. شفتو مون تيشيرت كاسا دي بابيل البروفيسور. ريو، طوكيو، دنفر، موسكو، هلسنكي،
Nairobi, Berlin and Oslo. I love it. So هناخد brush بحال هادي. انا take off the excess، نحيدو كاع داك زائد ديال البودره اللي درنا. شفتو علاش ما درتش وجهي كامل؟ باسكو او ميم طون انت كتحيدي كما قلت لكم، ما حيت كنتي كتحيدي الباودر، ما حيت كي كتقيسي جميع جناب وداكشي ديال الوجه، مي اون طابوطون باش ما نحيدوش طبقات ديال الميك اب اللي درنا. فوالا. After, je prends le pinceau à débiseauter, je prends la poudre bronzante de Chanel, les beiges de Chanel, numéro 40, فيها SPF 15. غناخد البانسو اللي خديت بزاف و نعاودو نبرونزيو هاد البلاصه. Pareil pour là. After bronzer comes blush. دابا غنديرو فراجو. اختاريت انا اليوم لو فراجو ديال Hourglass سميتو الكترا، مانيفيك. وراه شرحت لكم ديك المره ماي جاد، راه شرحت لكم ديك المره على لي برونزور ديال Hourglass وكيفاش تختاروهم. زعما مرضي ما مشيتش للبحر، والله ما مشيت. Mais c'est trop la situation. البنات on essaie. Est-ce que vous êtes comme moi? On essaie. بغيت غير نعرف ياك حتى نتوما بحالي ما عادش دابا vous essayez juste de vous adapter à la situation et vous n'y arrivez pas. ما عادش انا j'essaie de m'adapter à la situation ديال كورونا، ديال ما نسافروش، ديال هادي. j'essaie بحال شي واحد اللي كيقنع راسو كيقول ouais ça va s'arranger, mais à chaque fois qu'on dit que ça va s'arranger كيزيدوا لي كا، كيزيدوا هذا. المهم الله يحد الباس، الله يعاوننا وحق الله. on est démoralisé, ça attaqué notre vie sociable. ما بقيناش كنقدروا نشوفوا عائلاتنا، ما بقيناش كنقدروا نخرجوا نسافروا كما قبل، ما بقيناش كنقدروا نتسالموا، غير نتسالموا مع nos parents. On ne peut plus le faire, et il faut pas le faire pour les protéger. Je sais pas. Donc comme je disais, je sais pas. J'espère que je suis pas la seule, mais bon, انا vraiment وصلت صافي، وصلت للطب. mais bon الحمد لله. غادي ناخد comme toujours comme d'habitude طيحي البانسو. غناخد comme d'habitude le highlight ديال ريفولوشن اللي حفرت. donc j'utilise cette couleur et cette couleur avec un pinceau ناري قعد ليا 10%، avec un pinceau comme celui-ci. Voilà, ça c'est fait. Ça c'est fait. Here it's done. Ndouzo d'abord la bouche. J'ai pris le crayon d'Ever Beauty. Et je trace les extrémités وهاد لي كوميسيور كنعمرهم. تغسلي مرايا
سمحوا لي باش نشوف شنو كندير ويلي. انا j'essaie de faire un arrondi تعجبوني arrondi من la commissure كتطلع l'arc de Cupidon like this. Voilà, et vu que les yeux vont être très colorés, on va essayer de mettre des trucs qui sont beaucoup plus light, des nudes joignés. فوالا درت هذا هو الاولاني، راه كاينين في لابوتيك البنات وراه باقيين اون بروموسيون 10 درهم. شو كيعطى سوبر بو. فوالا وهذا اوسي كو جو في اوتيليزي تا هو كاين في لابوتيك جاك بيوتي تا هما 10 درهم. Oh yes, yes babe. N'oubliez pas la promo les filles. كيما قلت لكم دايره une promo oh amazing. دايره une promo في la boutique, tous les rouges à lèvres, les vernis, les crayons pour yeux, les eyeliners pour yeux, ils vont être à 10 dirhams. Les palettes c'est à partir de 25 dirhams. On dit là la plus chère, la palette la plus chère elle va revenir à 180 dirhams si elle n'est pas originale. Par contre les originaux c'est moins 10%. Donc tous les produits originaux moins 10%. Après vous avez tout ce qui est parfum deuxième, au lieu de 100 dirhams ils sont à 80 dirhams. Je vais te nouvelle comme après. Les palettes ديال الكونتور ou ديال الهايلايت ديال ريفولوشن ils vont être à 60 en promo. Les palettes بحال هادو 80 درهم كما قلت لكم. Donc voilà. Je vous ai donné à peu près approximately the prices اللي كاينين. مرحبا. فوالا دونك مرحبا بكم كاملين. الوغ غتقولوا لي يا ايمان نزلتي في عينيك كنتي غير كتهضري. دونك درت اون كولور فيرت بلو اي جون. لو جون درتو هنا في القاع pour faire un rappel. D'abord je vais essayer de crayonner mes yeux. Utiliser هادو اللي كنت هضرت لكم عليهم اللي قلت لكم ils sont magnifiques. Le Master Precise سكيني ديال ميبلين خطير البنات، خطير جدا، كيلصق ما كيحيدش، واتر بروف، لا تكستور ديالتو كتحول ان جيل. علاش ما كيخلصونيش هاد الناس؟ علاش هاد الناس كندير لهم لابيب وما كيخلصوش؟ صافي ما باقيش غادي ندير لابيب يلاه، ولكن راه خصني نشرح لكم المزايا ديال البرودكت. فوالا دونك كيما قلت لكم شوفوا الجرح هادي تيتقدم تاني هانتي. bref لو كريون il est magnifique كيتبت كيبقى لاصق كتحول لا تيكستور ديالو. جو سي با كومون كتحول لا تيكستور ديالو لان جيل ما كتمسحش. دونك واخا تعرقي واخا هذا
نديرو فيكساتور بالعاده قبل ما نلصقو الصفار. الله قطعي فرفاره. غادي ناخدو بونجا. دونك فوالا اون فوا درنا لو فيكساتور كناخدو لي بونج و كنثبتو هداك الشيء. علاش؟ حيت هداك الفيكساتور كيدمج لينا لا بودر مع لو مع الباودر مع الكريم مع كلشي. دونك دوكو كتبان كوم سي سيتي جوست تابو. فوالا سي بور سا. دابا البنات غادي نلصق الشفار اوف كاميرا اي جو ريفيان. لحد هنا وبس انا خلص. المهم voici le look final. j'espère يعجبكم. j'espère تكونوا دوزتوا واحد الوقيته زوينه معايا. و je vous fais d'énormes bisous et je vous dis au prochain make-up. Au revoir.